خويا انا غنحوس عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم جيت نشكر الفريق الجزائري وان شاء الله يكون الكاس من نصيبنا ونهدوه لفلسطين ان شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie. نشكر اللاعبين والطاقم الفني على المجهودات اللي راهم يقوموا بها. نقول لهم من هذا المنبر راكم فرحتوا الشعب الجزائري، وان شاء الله الكاس من نصيبنا والفوز هذا نهدوه لفلسطين. الجزائر وفلسطين قلب واحد. نشكر جميع اللاعبين، شكرا شكرا شكرا، وان شاء الله كاس جزائرية ان شاء الله. فاز المنتخب الوطني اليوم عن جداره واستحقاقه وتاهله الى النهائي رفقه المنتخب التونسي الشقيقين، المنتخبين شقيقين، وان شاء الله ندوا القلة ونهدوها للشعب الفلسطيني. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3. قوية، نشكر اللاعبين اللي ادوا واجبهم، وفي الحقيقة المنتخب الجزائري كان فرض وجوده في الميدان، وفوز الجزائر وفوز قطر، ونشكر اللاعبين على الروح الرياضية الكبيرة، ونهديو هذا الفوز اولا للشعب الجزائري والشعب الفلسطيني، ونتمناو ان شاء الله بحول الله نرجعوا بالكاس العربية الى الجزائر ومربوحه ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. على كل حال من نعامه نبارك للجزائريين والجزائر وفلسطين هذا الفوز، ونقول للاعبين بارك الله فيكم، راكم انتم متنفس هذا الشعب، ينتظر فيكم تزيدوا تبثوا فيه العزيمة وحب الوطن، وانتم اليوم راكم مثال للشاب الجزائري، اعطيتونا قوة، اعطيتونا دعم جديد باش نحس الواحد باللي كاين شبان في هذه البلاد، كاين جيل ان شاء الله اللي في كل الميادين يحقق اهدافه. الفوز هذا نعطوه لكل الشعوب وخاصة شعب فلسطين. على كل حال نبارك الاخوة في قطر على هذا التنظيم القوي، على هذه الامكانيات اللي وفروها للامة العربية، حياوا فيها روح الوحدة من جديد، وفعلا ثبتوا للعالم ان العرب قادرين على تنظيم بطولات، قادرين على انهم كذلك هم يقوموا بمناسبات عالمية من خلالها ورينا ان الشاب العربي لما تتاح له الفرصة وتعطيه الامكانيات قادر يحقق المعجزات. اذا هنيئا للجزائر، هنيئا لفلسطين، هنيئا لكل الاخوة العرب بهذا العرس الكبير. بارك الله فيك. الحمد لله بهذا الفوز الساحق، ونهدي هذا الفوز ان شاء الله الجزائريين باكملها، القطر الجزائري. شكرا شكرا، نتمنى الفوز بالكأس العربية، والحمد لله، وشكرا شكرا على الفوز. الجزائر. بسم الله الرحمن الرحيم. أشكر اللاعبين على أدائهم الجيد والمباراة البدنية القوية ونوغانيه، وتحية الجزائر. 1 2 3 viva l'Algérie. نتمنى الكأس العرب كأس العرب المرة الجاية إن شاء الله، المغرب العربي الجزائري. الجزائر وفلسطين في بلد واحد. نهنئكم على فوز جزائري. فلسطين من قلب، وجزائر من الظهر يحميه. نهنئكم على فوز جميعا في مباراة قادمة. 1 2 3 viva l'Algérie. بسم الله الرحمن الرحيم. أتمنى أن نأخذ الكأس العرب، وأتمنى وأشكر اللاعبين الجزائر على هذا الجهد المبذول. 1 2 3 viva l'Algérie.